تمشيو للبار الاول. يلا باهي. punchline الاولى. خلنا اسمع، اعطيني كالعادة punchline بعد l'artiste. باهي. كنت نقول شبيني مانيش كيفهم، تو نقول الحمد لله مانيش كيفهم. هذيا. باهية. لينكو. لينكو. هي. shout out ليه في السويد. shout out. يعيش في البرد في السرد. ربي معاه خويا، والناس الكل اللي تعيش لبرا بحكم الحرب هذه اللي قاعدة تصير واللي صارت خويا. oui. فما برشا عباد متعذبه راهي غادية على الاخر، لا علينا. باهي، الروحي طبيب وسط عباد دواها العيب. وسط عباد. normalement تعرفها انت punchline هذا. الروحي طبيب وسط عباد. دواها العيب. نسيت الحقيقه. عبسي. عبسي، ايه. Shout out العبسي، صديقي عبسي خويا. shout out عبسي. اللي واحد من احسن الممثلين في مسرحية 24 جويليا، ابدع اخويا ونعمل له shout out كبير برشا برشا برشا. باهي، يمكن باش تزمك شوية شكون l'artiste هذايا، اما اللي بيني وبينك شمعة وتفيد ضويها غيرك. بيني وبينك شمعة شمعة تفيد ضويها غيرك. كافون. كافون، shout out ليه. كافون، ما نسمعوش جمله، راه ما عرضتني ال punchline هذايا. عجبتني حلو. الحقيقة حلو. معناها. oui. ما نعرفش اصلا كيفاش تغنيت، شنو هي style ولا حاجه، ما جملة عجبتني. OK. باهي، نعيشوا اليوم في وقت يجري لدرجة بالرسمي تبدا تقتنع انه غدوه يبدا توا. OK، tellement يجري، nice. على الاخر. Nice. كاتيبون. كاتيبون، yes. Shout out shout out كاتيبون. كبير كاتيبون، من احسن ما عندنا. ما نخونش العشرة اما ما نبكيش على فريق. باهية برشا زاد. ما نخونش العشرة اما ما نبكيش على فريق. باهية باهي. برشا. كاسترو. كاسترو، shout out زاد كيف كيف. هذوما الكاسترو. هما اللي عندي كوك، تحب نزيد لينا نشوف؟ برشا. من احسن les punchline وات نتاعك اللي عجبوك مثلا، اللي انت تشيخ عليه. punchline وات نتاعي يعجبوني، لأن الحقيقة مازلت كي كملت l'EP carrière هبطت والعباد سمعتها. كوكي كتبت برشا وننسى برشا بالرسمي، saturé انا بالكتيبة، saturé من الاخر. D'accord. عندي برشا معناها، ما تحطنيش فيه تو الجملة ننسى معناها. باهي، OK.